عليه من كاتل روحك. حكوا والما حكوا، حكوا رضوا، مدحوني قالوا مدحوني ومدحوك، ذموني، يحجون عليك، خلي يحجون عليك مولانا، حكوا عليك. اذا هو راضي شعلينا بالوادي؟ يقول له ذا القاضي راضي المدعي شعليه؟ ولا اذا الله راضي عليك قالوا وذمه ورضى وحكى وقبله وكسره وسقطه واتهمه وصعدوك نزل، بيش كيلو هاي الوادم مولانا؟ العبد يبيعها بيضه ويا وي محمد وآل محمد. اذا رضى المعصوم هاي الغايه، اذا رضى الله هاي الغايه. هسه خلي عينك الناس ايش قالوا وحكوا ورضوا وقالوا، على منو رضوا الناس؟ موسى بن عمران راح لله للمناجاة ضايج، الله قال له خيرك موسى اليوم مو على بعضه؟ قال له هذول بني اسرائيل يحجون علي يا ربي، يقولون علي عنده كذا مشروع خطير راح يسوي له عمله بينا كذا كذا. قال له يا موسى شو تريد؟ قال له خلصني منهم. قال له يا موسى علي يحجون، هم علي يحجون.